السلام عليكم. وعليكم السلام. هكذا البنانه بقشورها تاكلها. يا بهيم، هذه بنانا، تفاحة يا مصدق. فماشي، فكرة بتاع فيديو. راك تعمل في الفيديو. هي نعمل فيديو باش يعطيني فكرة. هذيك الفكرة بتاع الفيديو، بتاكل في الواحد بالقشور، هذيك فكرة. كيفاش فكرة؟ فكرة، هاي فكرة. أما واحد ياكل الليم بقشوره، استعرف. يرحم والديكم، فكرة الفيديو بالك صح. اني انا نهبط لكم فيديو هذا تعطيني منافع البرتقال بقشوره. بقشوره. غسلتها انا، جوها به. نعرفكم على قطوسي نبيل، شوفوا محارب، شو وجهه مدمر. يقعد بحذايا، ما تحبش تقعد بحذايا؟ ها ناكر في مولاك، تنكر فيا هكا. شبيك موسخ، شبي حالتك حليله، تعمل في العرك والمشاكل. ما ينسانيش هكا، jamais ينساني. صاحب قطوس وما تصاحبش قطوس كيما هذا. صاحب قط حيوان ما صاحبش قطوس انسان. قطوس، انت قطوس. شو مسكينه خايفة، تحسبني باش نهز نطيشها. ما تخافش، هذه الجاره هزت طيشتها لنا مرتين، مسكينه وترجع. هذه وئام، نعرفكم، هذه وئام ام نبيل. يا ابو زينك مريقله، ما تخافش ما تخافش. وليت تشدها، ولات مشوكيه مسكينه، اللي شدها تخاف منه. السلام عليكم. خويا من الساعة راني نلوج في محتوى ما لقيتش محتوى، يرحم بوك فماشي محتوى. نعملوا فيديو accident، vas-y دمرش امشي. هذا هو احمد سعيد، شركي بين صفاقس ومكنين وقصر هلال تقول شريكي؟ non، شريكي، هذايا شريك الحلمة، تعرفوها، خويا ولد امي وبويا، احلى ناس. كي شنو المحتوى؟ طيب اطبع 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 في اي، اطبع في اي موضوع باش يعرضك. امشي امشي. هاي خلينا نشوفوا محتوى الاولاد نعملوه. هذا هو الفيديو واحنا نلوج على محتوى. شفتوا مصعبها الدنيا، مصعبها من الفيديوهات، ونحن نحبوا نفرهدوكم. شنو هي؟ وعلى فكرة راهو صاحبي خالي يدخل بالفلوس. والله ما دخل حتى فرنك، يكذب عليكم. دابا انا احلى ناس في الكياس. مشوار مشوار. اقعد اقعد اقعد. انا لقينا المحتوى، قال له ماهيش باش تخدم. حل حل ورينا شخذيت. شو اسمها زياد هذه؟ اشوار. اشوار، وبالعربي رحايا. خويا خويا هذه تسوى 40 دينار. هذه هكا تتحط؟ لا لا، تتحط هكا oui. لا لا، تتحط هكا. هاي la famille. لا هكا دخ دخ هكا. قابل راحة. داخ داخ. لا لا. وهذا شنو ترحي؟ ها شو ترحي؟ ثم حاجة زياد مش مقابلة. ترحي الفلفل، ترحي تعمل اللحم مفروم زعما؟ تعمل ايه؟ ترحي كل شيء. سناريا، ال jus، كل شيء. حتى السعر 40 دينار. هايلة والله هايلة. وديما تاخذ انت en ligne زيادة. ديما ديما. خدمته déjà. خدمته en ligne. انا نعرفكم بزياد مولا صفاقس اخويا، هذا مولا المول، اللي يحب يدخل لازم يتصل بزياد ويشاوروا، فهمت؟ ال visite ب 30 دينار هكا هو يفس guide 35. 35 غلات. Guide touristique، guide في كل شيء. موجودين اللامات. احلى ناس وكياس. يقول لهم انت، يقول لهم انت، يقول لهم انت. Non non، يجيو هكا، يجيو هكا معوجين. معوجين. يجيو هكا، يجيو هكا. يجيو هكا، يجيو هكا. ظهر لي فيها faute، ترى ورينا ورينا. قلقل ترى والله يجيو هكا راه. بسم الله. Non non، يجيو هكا، يجيو هكا. ماضيين هذا، مرد بالك. ايه. طلع الشيطان حاضر. تحب تضربني؟ تحب يضربني؟ مش كبير. حاضر الشيطان. مش كبير. اثنين ثلاثة شيطان حاضر. ولا مش كبير. ترى اضرب اضرب باش نكسرها. يا دي نفدلكوا احلى ناس الكياس. فهمت لا؟ شكل نعملوا كافي بالزرد. هذه الحسيل السيد ماخوها cadeau للوالده نتاعو في عيد الحب. رجع رجع. فهمتني ولا؟ عيد الحب هكا السيد يحب امه، فهمتي؟ مش صاحبتك، امك، حب امك، صحيح ولا؟ حب امك. هكا هو. هك خذي لها cadeau هذا. التكلفة نقولوا قد فلوس. قول قول. 36 دينار و800 فرنك. هكا هو. والله راجل، والله راجل صح. 40 صحيح، هاي خاطر اعطاها 40 دينار صحيح، انا قلت على الاول 40، خاطر اعطاها 40 دينار، اما هوكي هي 36 دينار و800، رجع له الباقي. يتصل للدار. هكا هو. هاي وفا الفيديو، انا درنا كيكة نلوجوا على محتوى، فهمتني؟ احلى ناس هكايا.